السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أحمد مازن. اليوم أنا جايب لكم درس وحيد عن هكر المزرعة السعيدة، هي طريقة تهكير لعبة Safe Spy على جهاز الكمبيوتر مع استخدام برنامج ال Cheat Engine. Cheat Engine 3.6 أو المفتاح البرنامج يعطينا yes، فتح كود التعديل. okay، هنا نفتح اللعبة. بعد ما راح افتح اللعبة بشيل علامة ال Windows واحط على 640 في 400، احط play. لا شباب، لا نحط علامة ال Windows. okay، ما عملنا شيء. نروح على كلمة sound، نروح على كلمة علامة اللعبة وبعض open. okay، الآن راح أعمل لكم هكر فلوس. أنا حاليا جربت الطريقة قبل ما نبدأ فيها. نحط الرقم الموجود عندك بالفلوس في المكان الموجود، مثلا 11 0 99. راح احط الرقم وارجع لكم. رجعت لكم من جديد بعد ما حطيت الرقم. نعطيه first scan، يعطينا رقم واحد. اذا اعطاكم عدة ارقام راح اوريكم مثل ندوس على مرتين ونروح على الارقام ونكتب 6 9 5 9 ونعطيه okay. هسه الان راح اشتري اي حاجة مثلا. شباب، تغير الرقم عندي. وهسه الآن راح أعمل لكم طريقة زيادة الذهب مع كمية الركب. هسه أنا راكز 600 مليون. الآن راح أجمع فلوس أو ذهب عند الرقم. okay شباب، بنوه تكون الطريقة يوصل الفلوس 30 أو أكثر. بتروح على البرنامج عندك 39، تكتب 3 9 ونعطي use first scan، نعطي عدة خيارات كالآتي كوما هاد نوصل الركبة الذهب إلى 50 أو 60. okay، هسه طبعا أنا بطور جميع الآلات والمغناطيس والحذاء القافز وأي شيء آخر. okay، مثلا أنا وصلت لحد 99، اكتب هنا 99 و next scan، يعطينا خيار واحد. نقرأ النقطتين وحل الرقم، نكتب العدد. okay، بعدين نعطي استمرار. شباب، الكتب راح يصير على شباب، على الطريقة تكون ألف ناجحة بالمية، يعني أعتقد راح تصير فلوسي في السالب. لا، okay، السالب صار عندي 10 مليار و600 مليون راكد. okay، الآن شباب راح أمسح الثلاث أرقام، مثلا أنا مسحتهم كلهن، وأعطي new scan وامسح. okay، الآن راح أعمل لكم مثلا زيادة عدد الزلاجات. مثلا أنا راح آخذ صورة راح آخذ صورة للرقم الموجود، عدد الزلاجات، عدد الزلاجات. الآن راح أحط الرقم الموجود في عدد الزلاجات في هذا المستطيل وراجع لكم من جديد. بعد ما حطيت الرقم حطيت scan. okay، راح يظهر لنا رقم واحد. نروح هنا نكتب 7 9. شباب، بعد ما حطيت الرقم وحطيت في ال scan ايش واحد هاي راح يصير. هسه نقارنه بالعدد الموجود في الزلاجات، هنا 110 مليون، هنا ايش صار؟ مليون مليون 10 10 مليون، نغير شيء واحد. المهم راح أعيد الطريقة حتى تستفيدون. راح أحط هنا 10 مليون. Okay، حطيت نسوي spawn للسكان. بعدين نشتري واحد، نحط بدل الصفر صفر واحد بس كده. Okay، اول خيار نعطيه الرقم ونحط. Okay، بعد ذلك نشتري. يعني صار رقم خرافي جدا، 141 مليار، تقريبا 10 مليار صار عندي. بسبب أي شيء تريدون تشترون نفس العملية تنطبق على هاي، 496 مليار، 121 مليار. أتمنى يكون مطورين. Okay، هسه راح أعمل لكم على فتح الشخصيات، أجرب على هاي الطريقة. Okay، أول شي شباب، بنروح على ال shop. بعد ذلك بشوف واحد علينا لما يطلع لنا جيتار او راديو او جيتار او من هاي البزة. Okay، راح نروح نشتري صندوق اخر. Okay، طلع لنا هذا المخلوق الفضائي. بنروح هنا ونروح نشوف قصة المخلوق، نكتب هنا 2 ونعطي resistance 2. Okay، بنروح هنا وبنشتري لما يظهر لنا مثل هاي مخلوقات الفضائية. Okay شباب، ننتظر لما يطلع لي نفس، راح اوقف فيديو يعني يطلع لي، ورجعت لكم من جديد بعد ما اخذت مثل هاي المخلوقات الفضائية. فصار عندنا نروح هنا، كان عندي 2 صار 3، 3 3 بس صار 3. هسه الآن راح نروح من جديد لما يصير عندي رقم 1 أو 2 من هنا. Okay، بنروح نشتري مرة الأخ وأوقف الفيديو أحصل على أخرى. رجعت لكم من جديد بعد ما أخذت الرابعة، نكتب هنا 4 نعطيه. Okay، طلع عندنا خيار 1، نحط الرقم نحن نريده، مثلا هو ايش قد يريد؟ 700، نحط هنا 700 ونعطي okay. هسه الآن شو نسوي؟ راح اشوف عند هاي شباب، اعطيه select. طريقة تعمل على كذا كذا كذا. بس الآن نتأكد من أن الهكر ثابت وأنت الصدق وأنتم حاليا. Okay، سد اللعبة. وبروح اللعبة من جديد. Okay، نعمل play. Okay، شوفوا هاي على دنيا ثابتة، ولا شوفوا عندي 500 مليون، وبنروح هنا للذهب ثابت، عدد الزلاجات 141 مليار. إن شاء الله هذا الدرس اليوم عجبكم، إن شاء الله تستفادون، وراح أعمل لكم فيديو آخر على شريط الإيقونات. تقبلوا تحياتي، أخوكم أحمد العراقي.